من أجل سلامتك، احرص على تركيب مماسح الأرجل الأرضية بشكل صحيح. لتركيب المماسح، أدخل المشابك في عروات ممسحة الأرجل الأرضية. أدر المقبض العلوي لكل مشبك لإحكام تثبيت مماسح الأرجل الأرضية في مكانها، لأن الإخفاق في فعل ذلك قد يتسبب في انزلاق ممساحة الأرجل الأرضية. قبل بدء القيادة، تأكد أن مماسح الأرجل الأرضية مثبتة بشكل صحيح عن طريق الضغط على الدواسة بالكامل حتى تلمس الأرضية، للتأكد من أن ممسحة الأرجل الأرضية لا تعيق حركة الدواسة، مما قد يؤدي إلى وقوع حوادث لا قدر الله. تنبيهات مهمة تتعلق بمماسح الأرجل الأرضية: لا تستعمل مماسح أرجل أرضية مصممة لموديلات أخرى أو موديلات سنوات مختلفة عن سيارتك. لا تستعمل ممسحتين أو أكثر فوق بعضهما. لا تضع ممسحة الأرجل الأرضية مقلوبة بحيث تكون الجهة السفلية للأعلى أو الجهة العلوية للأسفل.